السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالنسبة لهاد لابارتي هادي ان شاء الله غادي نشوفو لي كومبيسيون دو بلاستيك دون لير. عندنا واحد ليكسبيريونس، غناخدو واحد التجربة نفس التجربة اللي كنا خدينا باش درنا الاحتراق ديال لو بابي. دونك عندنا اكسبيريونس اون رياليز ليكسبيريونس مونطري باغ لا فيغور سويفون. ياك شنو درنا؟ شدينا هنايا واحد القطعة ديال بي او. شنو هو البي او؟ هو البولي ايتيلين. الا عقلتوا معايا في اول درس درنا في هاد السيمستر هادي درنا لي زوبجي اي لي ماتيريو. من ضمن لي ماتيريو لقينا 3 فامي. من ضمن هذيك لي فامي اللي شفنا لي ماتيير اورغانيك. هذيك لي ماتيير اورغانيك قلنا شنو كيكون فيها البلاستيك، واضح، بحال البولي ايثيلين، بحال البوليستيرين، بحال البوليكلورور دو فينيل البي في سي. واضح، شفنا البي او البي اس والبي في سي الا بقيتو عاقلين معايا. دونك هنايا خدينا واحد القطعه من هذا النوع ديال البلاستيك اللي هو البي او، حرقناها. ياك درنا نفس التجربه اللي كنا درنا بالنسبه لو بابي. خدينا واحد لونطونوار وخدينا واحد الانبوب هنايا ربطناه مع واحد لو فلاكون ودرنا واحد سلفات دو كويفر انيدر هنايا، وهنايا درنا لو دوشون ماء الجير لو دوشون. ملي حرقنا هاد البولي ايثيلين اللي هو نوع من البلاستيك شنو عطانا؟ هاد السلفات دو كويفر شنو وقع عليه؟ تغير اللون ديالو البلو. ياك وبالنسبه لهاد لو دوشو شنو وقع عليه؟ تروبلي. دونك تعكر لينا ماء الجير. واضح. دونك نديرو اوبسيرفاسيون بالنسبه للبولي ايثيلين برول افيك اون فلام بلو، يعني هذاك النوع ديال البلاستيك اللي هو البولي ايثيلين حرقناه وعطانا واحد اللهب كي داير ازرق كي دوفيان جون وعطانا لهب اصفر اون ديغاجون دو لا شالور مع انبعاث الحراره و اي دي فومي والدخان. مزيان. دونك بالنسبه ملي حرقنا البولي ايثيلين عطاني واحد اللهب كي داير ازرق من بعد ولا اصفر وبعث ليا معاه الحراره ودخان. سلفات دو كويفر الانيد دوفيان بلو. كيفاش ولا قلنا اللون ديالو ولا بلو؟ سو كي مونطخ لا فورماسيون دولو. ملي كيولي عندي الانيد اللون ديالو بلو هذا دليل على وجود الماء اللي هو الاش دوزو. مزيان. لو دو شو سو تروبل. ملي قلنا لو دو شو ملي كيتروبل شنو كيوقع؟ هذا دليل على وجود اياش؟ سو كي انديك او بيان سو كي مونطخ لا فورماسيون دو ديوكسيد دو كربون. هاد الشيء شفناه في لو بابي. دونك لا ميم شوز عندنا سيدي اي حاجه خديناها اي ماتيير اورغانيك حرقناها كتعطينا واحد الفلام. ياك كتعطينا انبعاث ديال لا شالور ودخان دي فومي. وبالنسبه ملي كنديروا لو سلفات دو كويفر في اي ماتيير اورغانيك حرقناها كتلون لينا باياش بالبلو. هذا دليل على ياش؟ دليل على وجود الماء لو لاش دوزون. وبالنسبه لو دو شو تروبل دونك هنايا دليل على ياش؟ على الوجود ديال ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2. مزيان. عندنا كونكلوزيون لا كومبيسيون دي بولي ايثيلين دون لير est une réaction chimique. الاحتراق ديال هاد النوع ديال البلاستيك اللي هو البولي ايثيلين في الهواء هو كيدير هو رياكسيون شيميك كي برودوي اسونسيلمون دو لو. كيعطينا اساسا الماء ودو ديوكسيد دو كربون. كيعطينا اساسا الماء والديوكسيد دو كربون. هذا بالنسبه لياش؟ البولي ايثيلين. واضح. دونك لو بولي ايثيلين اي كونستيتيي داتوم دو كربون اي داتوم ديدروجين. دونك هو نوع من اياش؟ من لي ماتيير اورغانيك. مناش كتكون ليا؟ كتكون ليا اساسا من لي زاتوم الكربون ومن لي زاتوم ديدروجين. وعندنا ليكواسيون ديال الاحتراق دو كومبوسيون سيكري. عندنا البولي ايثيلين بلس ديوكسيجين، لان حنا شنو قلنا؟ احتراق ديال البولي ايثيلين. باش يتم الاحتراق قلنا شنو خاص يكون عندنا الديوكسيجين اللي هو الاو 2. وبالنسبه للبولي ايثيلين ملي كنحرقو شنو عطاني لو وعطاني الديوكسيد دو كربون وممكن عطاني دوطخ برودوي. واضح. دونك بالنسبه ليكواسيون ديال الكومبوسيون هي البولي ايثيلين بلس ديوكسيجين كتعطيني لو اللي هو الماء بلس ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2 بلس دوطخ برودوي. واضح. ولا بغينا نعبروا عليها باللي سامبول ديالها كنديروا البولي ايثيلين ولا بيان بي او بلس الاو 2 اللي هو ديوكسيجين كتعطينا لاش دوزو اللي هو لو بلس ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2 بلس دوطخ برودوي. واضح. دونك عندنا هنا البيلون داكتيفيتي.
هذا بيلون ديال لاكتيفيتي كامل. يعني حنا شفنا احتراق ديال الورق وشفنا احتراق ديال البلاستيك اللي هو البولي ايثيلين. دونك هنا قالك لي ماتيريو اورغانيك برول دون لير. واضح؟ هادو المواد العضويه كيتحرقوا في الهواء. لوغ كومبيسيون، هاد الاحتراق هذا ديال هاد لي ماتيريو اورغانيك مالو برودوي دو لو، كينتج لينا الماء لو، اي دو ديوكسيد دو كربون. ديوكسيد دو كربون هو CO2 et d'autres corps qui dépendent de la matière organique brûlée. وكيقدر يعطينا دوطخ كور يعني دي برودوي اخرين. علاش كي لينا هذيك لا ماتيير اورغانيك مناش مصنوعه مزيان. ان ماتيريو اورغانيك اي كونستيتوي اسونسيلمون داتوم دو كربون اي داتوم ديدروجين. جميع لي ماتيير اورغانيك واضح كلهم مناش كيتكونوا لي اساسا من لي زاتوم دو كربون اي ليدروجين. خاصهم يكونوا بجوج عندي، ما تكونش عندي غير وحده ونقول هذه راه ماتيير اورغانيك. واضح؟ خاص يكونوا عندي لي دو، تكون عندي الكربون ويكون عندي الهيدروجين. هادو اساسيين باش انني نسمي هذيك لا ماتيير او هذاك الموليكول بانها راها ماتيير اورغانيك. ولكن بارفوا اسوسي بعض المرات كنلقاو بان هذيك لي ماتيير اورغانيك مالهم مصنوعين من دوطخ اتوم. بحالاش؟ تيل كو لوكسيجين، ممكن تكون مصنوعه حتى من الاكسجين، لازوت، واضح، الكلور و لو سوفر. هادو هما اللي خاصكم تعرفوا مزيان. دونك بالنسبه لي ماتيير اورغانيك كامله بصفه عامه ملي كنحرقوها في الهواء، كيفاش كنقولوا كنحرقوها في الهواء؟ يعني كاين ديوكسيجين، يعني واضح اللي هو O2. اشنو كتنتج لينا؟ كتنتج لينا لو ياك اللي هو لاش دوزو، وكتنتج لينا ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2، وممكن تنتج لينا دوطخ برودوي ياك. بالنسبه لي ماتيير اورغانيك كلهم راهم كيتكونوا اساسا من لي زاتوم دو كربون اي لي زاتوم ديدروجين. بعض المرات كنلقاو هادوك لي ماتيريو اورغانيك كيتكونوا لنا من دوطخ اتوم. بحالاش؟ بحال الاكسجين، لازوت، الكلور اي لو سوفر. واضح؟ المهم كنتمنى هاد الفقره تكون واضحه. الا كان عندكم اي سؤال او اي حاجه خليوها لنا في التعليق.